مرحبا وأهلا وسهلا فيكن. اليوم معنا لحمة بعجين أو الصفيحة. نحتاج كيلو طحين، وحدة خميرة، معلقة زبدة أو سمنة، كاسة زيت، والمي حسب الطحين، ومعلقة ملح ومعلقة سكر. هذا الشي يلزمنا تطلع العجينة طيبة ومرتاحة تفتحوها حتى في إيديكن. ما يلزم نستعمل حتى أي آلة لفرد العجين. وهلا نبلش العجين تبعنا. نضيف كيلو الطحين والخميرة والملح والسكر. نبلش نخلطن، بعدين نضيف الزيت، كاسة المي، نضيف كاسة تانية بس شوي شوي لنشوف شلون يصير العجين، ما نضيفها كلها. هيك راح لنا تقريب الكاستين مي. وبعدين آخر شي نضيف الزبدة. يتم العجن لتصير العجينة متماسكة. وهلا نغطيها ونحطها على طرف، نخليها تختمر نص ساعة لساعة حسب حرارة الغرفة عندكن. وهلا نحضر الحشوة. نحتاج إلى كيلو لحمة مفرومة، معلقتين رب البندورة، 3 حبات بندورة، 4 أو 5 حبات بصل، بقدونس، معلقة محمرة، كلنا نضيفن في الخلاط مع البابريكا والفلفل الحدة. وآخر شي نعطيكن السر. السر هو أكيد مو في التوابل. التوابل فلفل أسود، فلفلة وملح، حباية الثوم، ليصير عنا مزيج رائع وشهي. آخر شي نضيف السر. السر هو الطحينة. الطحينة تخلي المزيج كله متماسك مع اللحمة وما تطلع كتير متفرقة. يعني الخضرة مهمة والطحينة كمان كتير كتير مهمة. هلا نحط اللحمة المفرومة ونضيف عليها كل المزيج ونخلطها في ايدينا ليصير عنا شكل متجانس. وهلا نجيب العجينة بعد ما اختمرت نرجعها كلياتها عجنة خفيفة لنشكلها دوائر صغيرة. بعدين نفردها في ايدنا على الطاولة على اي شي بدكن. وهيك شوفوا عم تفتح العجينة بكل سهولة معنا. وهلا اجا وقت اللحمة. شوفوا، وإذا بدكن كمان تضيفوا أكتر بندورة ما في أي مشكلة، هذا يرجع لإلكن. وهلا هيك صار القوام. بعد ما فردنا اللحمة على العجينة نضرب العجين بالشوكة، بعدين نحطها في الفرن. اللي عنده فرن مثل هذا يقدر يخبز اللحمة بعجين الخبز أي معجنات بدكنيه. هي هلا طلع أكيد موديلات جديدة وأحدث، إن شاء الله راح أجيب من الموديلات الجديدة، بس هلا أنا عندي هذا استعملته هذا الفرن. شوفوا العجينة شلون عم بتلف معنا. أتمنى تجربون الطريقة وتكتبوا لي في التعليقات. إن شاء الله عجبتكن الوصفة. نشوفكن لوصفة جديدة. كان معكن كرشك بإيدك. دامت صحتكن. لا تنسوني بلايك وتعليق. إلى اللقاء.